ألو. هل تسمعني أستاذ زين؟ نعم سامعك يا أستاذ شمعون الآن. كيف حالك؟ نشكر الرب القدير، وأنت كيف حالك؟ بخير الحمد لله. الآن أنا قرأت عنوان البث، أظنك تتكلم عن ألوهية المسيح، فلذلك إذا أنا عندي سؤال إذا تسمح. تقدر تجي على المباشر ولا بدك؟ أنا محظور من البث المباشر للأسف. ما تقدر تصعد يعني؟ لا لا لا، هو موجود معك، أنا الآن موجود معك. أعرض صوتي على البث المباشر سيسمع كأني صاعد معك. تقبل سؤالي؟ هل سأسأل الأخوة، عم تسمعوا صوت الأستاذ زين؟ يس، حدا يكتب نعم أو لا قبل ما تسألنا. أنت الآن قمت قائم ببث مباشر بعنوان على التجسد والكلمة، فالموضوع مسيحي، فمن الحق يقول إني أنا الذي يجب علي أن أسأل، لأن أنت عنوانك عن المسيحية. بعد ما أنا أنتهي من الموضوع المسيحي بإمكانك تطرح الأمور الإسلامية، لكن أنت عنوان بثك مسيحي. صحيح. وفي الموضوع يعني سؤال صغير يعني. لا وفي الموضوع عن ألوهية المسيح، سؤالي هو كالتالي: المسيح قال أكثر من 80 مرة. المسيح قال أكثر من 80. أستاذ شمعون، أنت عنوانك عن موضوع مسيحي، عنوانك مسيحي. بعد ما ننتهي من الموضوع، بعد ما ننتهي من موضوعك المسيحي سأسألك ستسألني أنت عن الأمور الإسلامية ولا يهمك. صحيح. معناته نلتزم بموضوعك لو سمحت، لا تخالف عنوانك. لا تخالف عنوانك. لا تخالف عنوانك. اسمع إلى سؤالي لو سمحت. سؤال صغير. لا ليس لا صغيرا ولا كبيرا. اسمع إلى سؤالي بموضوعك أنت. لما أكون أنا عامل بث بعنوان إسلامي تسأل السؤال الإسلامي. أما السؤال المسيحي هو كالتالي: المسيح قال عن نفسه إنسان وابن إنسان أكثر من 80 مرة. لماذا لم يقل مرة واحدة؟ لماذا لم يقل مرة واحدة أنا الله أو أنا إله؟ هذا هو سؤالي. المسيح قال أكثر من 80 مرة إنسان وابن إنسان، لماذا لم يقل مرة واحدة أنا الله؟ طيب. قال عن نفسه إنسان وابن إنسان أكثر من 80 مرة ولم يقل إلها مرة واحدة، لماذا؟ ماشي. تفضل. إذا أردت أن نثبت لك أنه المسيح إنسان، هذا شيء بديهي. وإذا أردت أن نثبت لك، يعني هو مثبت أساسا، يعني فقط يحتاج بسيطة: من يرسل الأنبياء والرسل؟ سؤالي أنت لم تجبني عليه. سؤالي كالتالي: المسيح لا أنت لم تجبني على سؤالي. اسمع سؤالي جيدا يا أستاذ شمعون، اسمع سؤالي وخلي المتابعين يسمعوا سؤالي ولا تشوش على صوتي. خلي المتابعين يسمعوا سؤالي جيدا حتى تجيب عليه. اسمع سؤالي كالتالي. صوتك واضح جدا. أي تمام، خليني أقول سؤالي ثم تجيب عليه. سؤالي كالتالي: المسيح قال عن نفسه إنسان وابن إنسان أكثر من 80 مرة في الأناجيل، لماذا لم يقل مرة واحدة أنا الله كما قال أكثر من 80 مرة إنسان وابن إنسان؟ وقال في إنجيل يوحنا أنا إنسان قد كلمكم بالحق الذي سمعه من الله. لماذا لم يقل أنا الله الذي سمعتموه كلامي بالحق؟ وهكذا من هذا الكلام، يعني لماذا؟ واحدة. هذا سؤالك. طيب، من يرسل الأنبياء والرسل؟ أنت الآن تجيب على سؤالي بسؤال، وهذا خطأ منطقي. لا، جاوبني يعني أنت السؤال فيه جدا. أنت سؤالي لم تجبني عليه. سؤالي بسيط: لماذا قال أكثر من 80 مرة إنسان وابن إنسان ولم يقل مرة واحدة أنا الله بصراحة، هكذا كما قال بصراحة أنا إنسان؟ أنا في معرض الإجابة. لا، مش إجابة. هذه ليست إجابة. هذا تهرب من سؤالي. السؤال أن تعرف الإجابة ما هي؟ الإجابة أنك تعطيني نصا من الأناجيل قال فيها أنا الله، هكذا الإجابة. يا سيد زين، فك فرام الإيد شوية
وخليك مرن في الكلام. انت سألت سؤال أنا مرن على الآخر وقارئ نشيد الإنشاد. هذا قرأت نشيد الإنشاد قلت لك فجعلني مرنا. الكتاب المقدس يجعل الإنسان مرنا، خاصة نشيد الإنشاد. واضح كثير. يعني هلا بدك تغير سؤالك؟ لا مش حغير سؤالي أنت، لأنك لم تجب على سؤالي. أنت الآن تحاول أن تستفز، تقول خليك مرن. أنت مالك ومالي مرن ولا مش مرن؟ أنت مالك ومالي مرن ولا مش مرن؟ جاوب على سؤالي. يا سيد تفضل يا أستاذ، جاوب على سؤالي لو سمحت. يا سيد من يرسل الأنبياء والرسل؟ أنت تسأل تجيب على سؤالي بسؤال، وهذا خطأ. سأجيبك على هذا السؤال لما تعطيني مبررا لماذا المسيح قال عن نفسه أكثر من 80 مرة إنسان وابن إنسان، ولم يقل مرة أنا الله. تعطيني مبررا لذلك، سأجيبك بعدها على هذا السؤال. ما عندك أنت ما بتعرف مين يرسل الأنبياء والرسل. أنا أعرف أكثر من قساوستك، ولكن سأجيبك بعد أن تجيب أنت. يا سلام، حلو كثير، واضح جدا. واضح، نعم طبعا. ملك كيف؟ جاوب. مين يرسل لا يا ربي سبحان الله. يا أستاذ، أنا الذي سألتك، أنا الذي سألتك، فينبغي عليك أن تجيبني أنت على سؤالي. أجبني على سؤالي ثم أنا سأجيبك. هذا المنطق يقول هكذا. أجبني لماذا المسيح لم يقل أنا الله، كما قال أكثر من 80 مرة أنا إنسان وابن إنسان. لماذا؟ أجبني على سؤالي، مش قل لي من يرسل الأنبياء. ما علاقة هذا بسؤالي؟ هل أجبت على سؤالي هكذا؟ هل بررت لي لماذا المسيح لم يقل أنا الله في كتابك أبدا، وقال أكثر من 80 مرة إنسان وابن إنسان؟ بس أعطي مجال. لا جاوبني، طيب جاوبني وما تهربش من إجابتي. جاوبني وما تهربش من سؤالي. تفرض عضلات. لا مش جاي أفرض عضلاتي، أنا جاي أسألك سؤال بسيط جدا. عندك على القناة. نحن ما بنتعامل بهاي الأساليب. طيب جاوب على سؤالي. لا ما فيش. جاوب لا حول ولا قوة إلا بالله. ألا تعلم؟ سأجيبك بعدما تجيبني على سؤالي. مش حخليك تهرب من سؤالي هذا. مش حخليك تهرب من سؤالي. برر لي لماذا المسيح لم يقل أنا الله وقال أكثر من. اسمعني، بقصد سؤالي. ممكن تسمعني. اسمعني بس. أنا عارف حكايتكم، حتجيب لي نصوص مجازية، أنا والآب واحد، من رآني فقد رأى الآب، وهذا الكلام المجازي كله. أنا أريد نصا صريحا. لا أنا أريد نصا صريحا يقول فيه المسيح. اسمع بس، اسمعني. اسمع سؤالي الأول. أريد نصا صريحا يقول فيه المسيح أنا الله كما قال أنا إنسان. عندك هات. مش المسيح قال في إنجيل يوحنا أنا إنسان قد كلمكم بالحق؟ مش المسيح قال أنا إنسان قد كلمكم بالحق في إنجيل متى، في إنجيل يوحنا؟ إيش معنى لم يقل أنا الله؟ طيب يا أستاذ زين، راح نغير لك السؤال لأنه أنت ما عرفت مين مرسل الأنبياء والرسل. أنت جاوبني على سؤالي الأول يا رجل. أنت ما جاوبني على سؤالي. لماذا قال أكثر من 80 مرة في الأناجيل ابن إنسان وإنسان؟ ما قال مرة واحدة أنا الله. لو عندك نص والله لو أعطيته. لو عندك نص كنت أعطيته، بس ما عندكش أنت. لو عندك كنت ما لفيتش 9 دقائق مرت على الحوار. لو عندك كنت أعطيته مباشرة، بس ما عندكش أنت يا قس شمعون. مين هو اللي عم يأخر الحوار؟ طيب أنا راح أغير لك السؤال، ما راح أعرض عليك سؤال. هو من اللي بيسأل الثاني؟ أنا مش فاهم صراحة. هو مين اللي بيسأل الثاني، أنت ولا أنا؟ معلش فهمني. مين اللي بيسأل الثاني؟ يا أستاذ أنا يا قس شمعون أنا اللي بسألك. يا قس شمعون أعطيني مرة المسيح قال أنا الله كما قال أنا إنسان بوضوح. شكلك ما بدك تسمع. لا أنا سامع، تفضل.
منتظرين يا جماعة يعطينا نص يقول فيه أنا الله. تفضلوا. اسمع شوي. انت من اول ما دخلت قدرناك واحترمناك وفتحنا لك وعلينا صوتك اعلى من صوتي. عليت لك على اخر الصوت مشان الناس تسمع وما يقولوا انه طيب تفضل جاوب. يسوي شيء بالصوت. اعطيناك كل المجال. طيب انت من هاي ال10 دقائق ايش قد خليتني احكي؟ السؤال ايش قد نص دقيقة؟ تفضل جاوبني. أين قال المسيح أنا الله كما قال أنا إنسان وأنا ساكت؟ 10 دقائق انت تكلمت خليتني احكي غير نص دقيقة. لا غير صحيح هذا. قلت لك من هو مرسل. ما تسألنيش سؤال، لا تجيب على سؤالي بسؤال، هذا خطأ منطقي. جاوب على سؤالي مش تسألني سؤال. اسمع يا زين. اسمع. عندك انجيل ولا ما عندك؟ عندي النسخة. لو تفتح الكاميرا افتح رؤيا 21:7 وقرأ. افتح كم؟ افتح رؤيا 21:7. يلا افتحها واقراها انت. يلا روميا 21. هذا كلام بولس مش كلام المسيح. بولس مش المسيح. أريد من كلام المسيح. أريد من كلام المسيح. روميا ولا رؤيا قلت؟ ما معلش أعد ما سمعتك. رؤيا ولا روميا؟ قلت روميا ولا رؤيا؟ بدي اوطي صوتك ايش باقي بدك تقطع؟ يا رجل انت من كثر ما بتتكلم ما بتخلي حدا يسمعك شيء. سامعك انا الان. حالك انكمشت على شيء بدأت تغير في كلامك. لا مش انا اللي انكمش. مش انا اللي انكمش، انا اكمش ولا اكمش. هات صفر كم؟ صفر ماذا؟ صفر ماذا؟ واضح. اي صفر ماذا؟ الرؤيا 21:7. اي طيب 21 صح؟ انت ذكي كثير يا اخي. انت فعلا ذكي. انت يعني باين عليك ذكي كثير فعلا. باين عليك ذكي كثير. اي ذكي الحمد لله. طيب باين عليك ذكي كثير يا اخي. انت عم تلقطها على الطاير ما شاء الله. اي 21 كم؟ والله قبل ما افتح وانا متاكد ماذا يقصد. طيب 21 كم قل لي؟ يا رجل انت فاتح اسمك ومسكر. انت فاتح اسمك ومسكر اذانيك. اسمع شوي. عندك اذانين مو واحد وأذانين. دعك من شخصي لا تقول لي مسكر اذنيك وهذا الكلام. دعك من شخصي بدون شخصنه. قل لي 21 كم؟ اعطي مجال. اعطيتك 21 كم؟ لما اعطيتك مجال اعطي مجال. ماشي 21 كم؟ 21:7. مالك يا رجل؟ 21:7. ايوه ما به 21:7. من يغلب يرث كل شيء وأكون له إلها وهو يكون لي ابنا. هذا النص اللي تقصده؟ من المتكلم؟ تقصد هذا النص أول شيء؟ من المتكلم هنا؟ طيب سأجيبك. أعطيني فرصة بدون ما تقاطعني. بدون ما تقاطعني. اسمع الإجابة. أولا يا أخي كلمة واحدة. ما تشترطش علي كلمة. أنا أجيب الآن. اسمع إلى إجابتي. أولا كلمة إله لا تعني بالضرورة الله، لأن موسى أطلق عليه. أهرب. كيف أهرب؟ أنا قاعد نجاوب فيك. زين خلاص يعطيك العافية. شو يعطيك العافية؟ ما تهربش يا قسيس. عيب. لا الناس بيسمعوك يا قسيس ما تهربش. قسيس شمعون ما تهربش يا قسيس شمعون. أنا أجيبك الآن. أنا أجيبك يا شمعون الآن. أسمع يا قس شمعون ما تهربش وخليني أجاوب. كلمة إله لا تعني. خلاص يا أخي خلاص. شو خلاص؟ كيف أعطيتني وقت؟ تريد أن تهرب يعني؟ أغلق المكالمة. شوف شمعون هرب. شمعون هرب. طيب أنا أجيب الآن. ليش تهرب؟ خلي فضيحة. هذه صورته شمعون الهارب. طيب أولا ليس هناك دليل أن المتحدث هنا يسوع، لأن أصلا سفر الرؤيا هذا سفر متلخبط على بعضه. أساسا السفر هذا مشكوك في قانونيته، لأن لم يتفق المسيحيون على قانونيته إلا بعد القرن الخامس. تمام.
إضافة أن حتى على فرض لو سلمنا أن المتحدث هنا هو المسيح فرضا، ما قال المسيح هنا أنا الله، النص يقول أكون له إلها. طيب كلمة إله بحسب كتاب النصارى هل تعني بالضرورة الله؟ الإجابة لا، لأن في سفر الخروج موسى الله قال لموسى وأنا أجعلك إلها لفرعون وهارون أخوك نبيك. قال عن موسى ماذا؟ أجعلك إلها لفرعون، أجعلك إلها لفرعون. طيب هل موسى الله؟ لا، إله هنا لو تفتحوا التفاسير المسيحية تعني سيدا. فهنا لو فرضنا الكلام هنا المتحدث هنا المسيح، طبعا هذا مش صحيح، على فرض المتحدث هنا المسيح هو سيكون هنا المقصود به سيدا، إلها بمعنى سيدا. لكن لماذا لم يقل أنا الله؟ لا في سفر الرؤيا ولا في غيرها قال أنا الله، ما فيش أبدا، لم يقل أنا الله نهائيا. طيب لماذا هو لم يستدل بالأناجيل؟ ليش راح لسفر الرؤيا اللي هو حلم رآه يوحنا ومشكوك في قانونيته وما زال عليه صراع، هذا السفر معروف عليه صراع تاريخيا، ليش ترك الأناجيل الأربعة؟ ما عندوش دليل، ولف ودار من الأول. قلت له سؤال واضح وبسيط، سؤالي لماذا المسيح قال أكثر من 80 مرة، المسيح قال أكثر من 80 مرة أنا إنسان وابن إنسان، ولماذا لم يقل مرة واحدة أنا الله؟ لم يجب أبدا. نقول من يرسل الأنبياء، ما علاقة من يرسل الأنبياء؟ أنت أعطيني الجواب أولا، أعطيني نصا مبررا لماذا المسيح قال أكثر من 80 مرة إنسان وابن إنسان ولم يقل أنا الله، وبعدين اسألني عن موضوع من يرسل الأنبياء وهذا الكلام كله. طبعا قد يسألني البعض لماذا أنت تعاملت بشدة مع هذا القسيس، وطبعا في البعض اللي مش فاهمين من الإخوة اللي مش فاهمين نظام الدعوة كيف وهكذا، يقول لك مثلا جادلهم بالتي هي أحسن، ولا يعرفون أن هذه الآية لا تنطبق على أمثال هذا القس. هذا القس عدوا عندكم، أولا داعم لشتم الرسول صلى الله عليه وسلم في فرنسا، وناشر على صفحته الشخصية، ولمن يعرف صفحته الشخصية يدخل ويشوف، حاط علم فرنسا كنوع من دعم ماكرون الذي شتم الرسول صلى الله عليه وسلم وأيد شتم الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه أولا. ثانيا هذا القس فاتح جروب على الماسنجر يحاول فيه تنصير المسلمين البسطاء. ثالثا هذا القس يهرب من مناظرة المتخصصين ويريد تنصير المسلمين العوام فقط. إذا سبب معاملتي معه بشدة لأنه شخص غير محترم، شخص حتى وإن تظاهر بعض الشيء بالاحترام لكنه خبيث، ولمن يعرفه جيدا ويعرف صفحته جيدا يعرف كلامي هذا. فبالتالي لا أحد يكتب لي في التعليقات من جماعة الكيوت، أو في بعض الإخوة مش كيوت بس اللي فاهمين يعني الموضوع خطأ ولا يعرفون شخصية هذا الرجل. فبالتالي تعاملي معروف، أنا الشدة مع من يستحق الشدة واللين مع من يستحق اللين. فهذا الشخص واضح وضوح الشمس تهرب من سؤالي، فأنا كان قصد سؤالي إذا كان يسوع المسيح عندكم إله وهو الله، طيب إيش معنى قال أكثر من 80 مرة بكل وضوح، نص واضح بدون أي تأويل، لا يحتاج إلى أي تأويل، أنا إنسان وقال ابن إنسان أكثر من 80 مرة، لماذا لم يقل مرة واحدة أنا الله هكذا بكل صراحة بما أنه هو الله عندكم؟ طبعا يقول من أرسل الأنبياء، بعدين جاب لي من سفر الرؤيا اللي هو ما لش علاقة بكلام المسيح أبدا هذا النص، وهذا السفر أساسا عليه جدل طويل في تاريخ الكنيسة، وأتحدى أي نصراني من هنا يناظرني في قانونية سفر الرؤيا، وسأكشف لكم يا نصارى مفاجآت عن سفر الرؤيا هذا، وأنه لا علاقة له بالمسيح أبدا، وأن الكنيسة الأولى تصارعت حول هذا السفر. تمام؟ لماذا هو لم يأتي بالأناجيل الأربعة؟ لأنه ليس عنده نصا. حتى اللي في سفر الرؤيا هذا حتى على فرض كلام المسيح كما قلنا كلمة إله تعني كثير من الأحيان معنى سيد، وأعطينا نص عن المسيح عن موسى في سفر الخروج. الحمد لله أنكم رأيتم جميعا كيف أغلق المكالمة وهرب أمامكم جميعا، وعرضنا أمامكم إغلاقه للمكالمة وأنا في طريقي للإجابة. هؤلاء هم القساوسة، لا يناظرون أي شخص عنده معرفة بكتابهم، ولكن يتصيدون فقط الناس الذين لم يقرأوا كتابهم ولا يعرفون حقيقة عقيدتهم المحرفة. أشكركم على حسن الاستماع، ونلتقي إن شاء الله في حوار جديد مع أي قسيس أو نصراني. السلام عليكم.